ميرسي. مبينة؟ مفهومة؟ To Hagop with love, keep go. Cool. Cool. Okay. Okay. هلا هون شو بدنا نألف جملة؟ Okay. هلا هون هيدا امضائك هي ذاتها يا اما هي بتشبهها، شايف؟ بعدها ذاتها، هي ذاتها. اها. هي غس بعدني نفس الشيء. It's okay اذا بدك just sign it يعني it's okay. Okay. It's enough يعني. Okay. هيدي السودا ما بعرف اذا رح يبين. ما ببين هذا. هون على الابيض تحت اسمك يمكن احسن. شو بكتب على هيك على الابيض يعني؟ شو بدي اكتب بس؟ ما لها معنى. ايه ما ببين هيدي. هيدي الرق. هيدا ايه؟ Stay easy. طول بالك يعني. ميرسي كتير غسان. Thank you. Welcome.